السلام عليكم اخوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله ما غادي تشوفوا معنا هذا الفيديو هذا ديال هذا الاعلامي الجزائري. المهم خليكم تتبعوا الفيديو وغادي تشوفوا. هايدي خويا، يا اول مشاركة في منافسه كاس العالم خويا، هدف عالمي خويا رمزي، واه. كما كتشوفوا هنا قال لك هدف عالمي، دغيا رد هدف عالمي ودغيا رد احسن هدف البيت يا في كاس رمزي. العالم. افضل هدف منذ انطلاق المونديال، افضل هدف. كما راكم تشوفوا اخوتي، قال لك هذا افضل هدف في كاس العالم. مساكن عياو ما يسهروا باش يقوصوا الساعه، مشى لهم كلشي في ال zéro. المهم زيدوا كملوا الفيديو باش تشوفوا. هدف عالمي، ومنتخب هايتي اول مشاركه ومنتخب متواضع جدا، سجل هدفين على بطل افريقيا بالخرطي، بطل افريقيا. كما كتشوفوا هاد الصحفي هذا كيهضر بواحد المستوى اللي هو هابط بزاف. شو الصحفي تيهضر بهذا الاسلوب هذا وبهذا ال niveau، لا حول ولا قوة الا بالله. بليمايل في الطاس. المهم اخوتي، دابا غادي نهضروا على المباراة ديال المغرب ديال الامس. كما شفتوا معنا كاينين شي لاعبين اللي تقاتلوا ولعبوا كره تبارك الله، وكاينين شي لاعبين اللي ما كانوش في المستوى نهائيا، واولهم ابراهيم دياز اللي كان ناقص بزاف، ضعيف ضعيف بزاف لواحد الدرجه، بحال تنقولوا لاعبين حنا ناقصين. وكما شفتوا داك الهدف ديال هايتي الثاني جا هو اللي كان السبب ديالو. كما شفتوا سيباري بحال تنقولوا باسالو كره وهرب باش ابراهيم دياز يجي ويعطيها له، وابراهيم دار ديك اللقطة بحال اللي خاف ولا ما نعرف ولا ما عرف شنو، جا لاعب ديال هايتي موراه دالو ماركا في الدار. شكرا لاي واحد كمل الفيديو حتى الاخر، وما تنساوناش بواحد like وتعليق و partage اخوتي، تحياتي.